السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا كامل بخير بصحه جيده. والفيديو تاع اليوم يلقاكم باحسن الاحوال يا رب. اليوم جبت لكم كيكه الشوكولاته رائعه خفيفه اقتصاديه. نتمنى ان شاء الله كامل تسيوها وتعجبكم. ندخلوا في المقادير وطريقه التحضير بلا ما نطول عليكم. عندنا 4 حبات بيض، عندنا عضل الكراميل اختياري، كاس تاع الزيت، كاس تاع الفرينه، كاس تاع حليب، وكاس تاع السكر، وباكي تاع نوفا خماره، و3 مغارف كبار تاع الكاكاو. غادي نخلي لكم المكونات كامل في صندوق الوصف بالجرام بالنسبه للناس اللي عندها ميزان، وبالنسبه للناس ما عندهاش ميزان راني خليت لكم المقادير بالكؤوس. نبداو هنايا نخلطوا البيض مع السكر كما راكم تشوفوا، نطلعوهم مليح مليح حتى هذاك السكر تاعنا كاع يذوب، ونزيدوا له من بعد باقي المكونات. قبل ما نزيد له المكونات نخلو البيض تاعنا يبيض، من يولو هكا ابيض كما راكم تشوفوا، باش عاده نبداو نزيدو في الحليب والزيت الى اخره. هنايا بعد الخليط تاعنا ما بياض مليح زدنا له الحليب. هنا درت له العطر تاع كراميل كما قلت لكم اختياري، تنجموا تتخلاو عليه ولا تعوضوه بنكهه واحده اخرى. انا كنت باغيه ندير تاع الشوكولا بصح ما كانش متوفر عندي فدرت تاع الكراميل. هنا زدت له كاس تاع الزيت. نزيدو نخلطو مليح المكونات تاعنا باش يتجانسوا كامل مع بعض. هنايا بعد ما الخليط تاعنا تخلط لنا مليح زدنا له الفرينه، كاس تاع الفرينه كما قلت لكم، وباكي تاع خماره. باكي تاع خماره هذاك هو باش الخليط تاعكم ما يجيكمش عالي بزاف، هذاك هو. زدنا له هنايا 3 مغارف تاع كاكاو. ماذا بكم تغربلوا كامل المكونات جافه باش ما يديرلكمش حبيبات عفوا في الخليط تاعكم ويجيكم الخليط تاعكم املس. نخلطوا دروك مليح مكونات الجافه مع المكونات السائله باش يمتزجوا كامل مع بعض. هذه من اروع كما يقولوا من افضل الكيكات اللي شفتهم في حياتي واللي سيتهم كاع في حياتي حتى الان. كيكه رائعه رائعه، ما كنتش متوقع النتيجه تاعها غادي تخرج كيما هكا شابه. نتمنى كامل تسيوها وتعطيني رايكم طبعا في التعليقات. هنايا بعد ما خلطت كامل المكونات مع التالي زدت لهم 2 مغارف كبار تاع مايزينا كما راكم تشوفوا. مايزينا كما تعرفوا تعطينا طراوه وهشاشه للخليط تاعنا، والكيكه تاعكم تجي مثل القطن رائعه رائعه. خلطوا مليح حتى المايزينا تدخل كامل الخليط وتختفي ما توليش كامل تبان. هنايا جبت مول تاعي دهنته بشويه تاع الزيت وفرغت الخليط تاعنا. الخليط بعد ما دخلته في الكوشه دالي 21 دقيقه هكا على درجه حراره 180 درجه. كما راكم تشوفوا الكيك تاعنا راه طاب، خرج لنا ما شاء الله خفيف. ما ديروش على هذوك القبل اللي خرجوا لنا ماشي بروبليم، غادي يتغطاو بالشوكولا نورمال. هو في الحق طلع نورمال، مانيش عارفه على من بعد لي هذوك الخطوط ما عاديش ليسونسيال ما غاديش يبانو، غادي يديروا من بعد نورمال. انا نروح نديرو صوص تاع الشوكولا. عندنا كاس قل 4 تاع السكر، كاس حليب، ونص كاس تاع الزيت. نديروهم في كاسرونه ونبداو نخلطوا الحليب، نديرو السكر ونزيدوا له الزيت، نخلطوهم مليح ونديروهم فوق الغاز يطيبوا. هنايا درت لهم 2 مغارف تاع كاكاو كبار. ماذا بكم الكاكاو اللي تستعملوه يكون نوعيه جيده، ما يكونش هذاك الغامق باش ما يعطيكمش الصوص تكون مره. نخلطوا كامل المكونات مليح ونديهم فوق الغاز يطيبوا لنا. كما راكم تشوفوا هنايا راني نخلط في لاصوص تاع الشوكولا تاعنا، نخلوها حتى تبدا تغلي ونطفوا عليها. هنا بعد ما غلت لنا لاصوص تاعنا تاع الشوكولا زدت لها 100 غرام تاع الشيكولا. الشوكولا اللي استعملتها شوكودادا تاع غلاصاج، لكن عندكم شوكولا تاع طابله تنجموا تستعملوها ماشي بروبليم.
انا هذه اللي كانت متوفره عندي. نخلطوها مليح بلا ما نزيدو نطيبوها فوق الغاز، يعني لاصوص تاعنا ديجا كانت حاميه ودرنا لها شوكولا، سما الشوكولا تاعنا غادي طيب عفوا غادي تذوب بلا ما نستعملو حراره. ديجا هذيك لاصوص راهي حامله حاميه عفوا، غادي تذوبها نورمال بلا ما نسحقو الحراره. كما قلت لكم نفرغوا لاصوص تاعنا كامل على الخليط باش تشرب لنا كامل هذيك لاصوص في الخليط مليح. هنا كنت زينته بالكاوكاو محمص ومطحون، نتوما التزيين يبقى لكم اختياري. كما راكم تشوفوا الكيكه جات رائعه. هذه هي كانت وصفتنا لليوم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.